قلت لك سمحي لي سيري تديري الليزر ولا ديري عملية تجميل وديري كاع داكشي اللي بغيتي ديري في وجهك، وجي نجي انا غادي نخلص لك tatouage في اللون تاع لحمك، في يجيب مداد في اللون تاع لحمك، غادي نخلصوا لك بشحال ما جا. راه قرايه قداك كيجيبها ب 7000 درهم، وكنت غادي نخلصوا لك انا وصفتها لك. وانت اشنو درتي؟ في بلاصة ما تهضري معايا ولا تجاوبي في شي حاجة ولا ما تجاوبيش كاع، كان ممكن ما تجاوبيش، نضتي لحتي كتلوحي فيديو اللي بغى السماحة يطلع للرباط. وهذا الشيء امتى؟ هذا الشيء فاش الله وقع المشكل مورا ما خرجت وما فكرتيش زعما تقولي تندم مع الحال. وديك الساعة كنت ندم مع الحال، ولكن فاش تنشوفك انا اللي غلبيف، فهمتي؟ انا صبرت في راسي وقلت اجي نقول لها سمحي لي، واجي ندير واحد ال don من عندي، un don DON، اجي نديرو من عندي وغاجي نتعاون معاك. وغاجي انا فاش سالي داكشي اللي كنتي باغا ديري، حيت كنتي كتقولي باغا ديري الليزر وباغا ديري عملية، المهم شحال من حاجة كنتي باش ديريها، قلت لك انا سيري تتسالي داكشي كامل، وفاش يبقى لك خطي يبان كحل ولا شي حاجة في وجهك، راه غادي نجي انا وغادي نخلص لك tatouage في اللون تاع لحمك اللي ما غاديش يبقى داك الخط.